الشخصية بشكل بسيط هي شخصية والد أو بي كتير قاسي على مرته، كتير قاسي على بنته، وبنفس الوقت بنشوفه كتير حنون وكتير عاطفي وكتير بيعرف يحب مرته، مش بيحب مرته، بيعرف يحب مرته، هيدا أهم. قعدنا كذا مرة أنا وشادي، وكان عم بيخبرني أول شيء طبعا خبرني معظم قصة الفيلم، حبيت كتير الفكرة. بعدين رجع خبرني عن الشخصية، حبيت كتير. أنا إجمالا كممثل بحب ألعب الشخصيات المتناقضة، حتى خلال التصوير، رغم إنه حكيم بكتير قصص ورغم إنه شادي عارف كتير شو بده، وأنا كونت شخصية من خلال شرح شادي والقصص اللي أنا قلت ممكن اجتهد عليها، بس بضل في إشي على ال set ممكن واحد يضل يرتجل فيها، وهذا الحلو بهيك شغل. لما بنقول إنه الممثل هو له علاقة بالفضاء اللي حواليه بشكل عام، منه بيستمد كيف يعطي، منه بيستمد حركة جسمه، يمكن منه بيستمد كيف تكون نبرة صوته وإحساسه وكل هول القصص. في هيدا المكان اللي مكسر مطرح معالمه كتير واضحة ومش واضحة بنفس الوقت. بعتقد كانت موظفة كتير منيح لحتى تشحننا نحن كممثلين، وبنفس الوقت لحتى تخلينا نفوت بروح الفيلم كتير صح وكتير مزبوط. مثل ما حكينا بالأول، أهم من كل التقطيع الإخراجي هو روح الفيلم.